السلام عليكم شباب، كيف راكم؟ احوالكم طيبه؟ نتمنى تكونوا يا ربي بخير. اليوم غنتلاقاو باش نديرو لا ريزوليسيون دو كونترول دو بروميير سيمستر، او نقوم بتصحيح الفرض رقم 2 الدوره الاولى عفوا. Donc on commence par l'exercice 1. نبدا بالتمرين الاول. La première question. Souligne la bonne réponse parmi les propositions entre parenthèses. Alors, à chacune, كل جملة, chacune des phrases, on me donne deux propositions. تاوني جوج ديال الاقتراحات. المفروض أننا نختاروا اقتراح اللي يكون صحيح داخل الجملة. Par exemple, هنا un manomètre, un baromètre permet de mesurer la pression atmosphérique. هنا في الدرس ديالنا شفنا la pression d'un gaz enfermé, شفنا la pression atmosphérique. Le gaz enfermé يعني يكون عندي واحد الغاز اللي هو محجوز. Le gaz أو لا l'air atmosphérique أو الهواء الجوي كيكون عندي الهواء في الجو. La pression d'un gaz enfermé أو ضغط الغاز عندما يكون محجوز داخل محقنه مثلا او داخل حاجله كنقيسوه بواسطه واحد الجهاز اللي سميتو لو مانومتر. هذا ملي كيكون عندي الهواء او غاز محجوز يعني انفيرمي يعني مشدود عليه في واحد المكان. ملي كيكون عندي الهواء الجوي لا بريسيون اتموسفيريك كنقيسوها بلو بارومتر. نقولوا عليها لو مانومتر لو غاز انفيرمي، لو بارومتر ملي كيكون عندي لير اتموسفيريك او الهواء الجوي. permet de mesurer la pression atmosphérique. Donc هنا درنا على la pression atmosphérique. Donc شنو غادي نديرو؟ غادي نختارو la pression atmosphérique غنختارو له le baromètre. Donc هنا غادي نسطرو على le baromètre. إلا عطاوني هنا la pression juste la pression يعني la pression d'un gaz غنختارو le manomètre. Au cours de l'expansion. L'expansion شنو هي l'expansion؟ l'expansion هي التوسع. تعرفوا التوسع ملي كيتوسع عندنا الهواء لو فوليوم دو لير. كنقول كيتوسع الهواء كنعرف ان لو فوليوم الحجم شنو كيوقع له؟ الحجم كيتزاد. الوغ لو فوليوم دو لير augmente ou bien diminue؟ il augmente يزداد. داكوغ augmente يعني يزداد، diminue يعني ينقص. لو فوليوم augmente et sa pression la pression او الضغط كيوقع ليها العكس ديال لو فوليوم. كل ما زاد عندنا لو فوليوم كينقص عندنا لا بريسيون. Donc la pression, sa pression diminue. La valeur de la pression atmosphérique au niveau de la mer est. هضرنا في الدرس ديالنا على قيمة الضغط الجوي. قلنا أن الضغط الجوي كل ما ارتفعنا كل ما زدنا فوق في الارتفاع يعني لا هوتور كيتوقع له لا ديمينيسيون كينخفض الضغط الجوي، وأنه على مستوى سطح البحر القيمة ديالته كتساوي 1013 هكتو باسكال. دونك غنختاروا هاد القيمة هذه اللي هي هنايا 1013 هكتو باسكال. في اتونسيون هنا هنا عطيتكم بالباسكال وهنا عطيتكم بالهكتو باسكال. دونك نختاروا القيمه اللي بالهكتو باسكال. او كور دو لا كومبريسيون. دونك هنايا نرجعوا لا كومبريسيون. لا كومبريسيون هي شنو هي؟ لا كومبريسيون هي الانضغاط. الانضغاط هو العكس ديال التوسع. دونك ملي كنقول توسع يعني كيتوسع، انضغاط يعني كينضغط. او كور de la compression de l'air les particules de l'air يعني جزيئات الهواء شنو كيوقع لهم في لا كومبريسيون؟ كنشدوا محقنه كنضغطوا على الهواء وكينضغط. شنو كيوقع لي بارتيكول هذوك الجزيئات الهواء؟ شنو كيوقع لهم؟ كيتزاحموا كيتقربوا. الوغ اسكيل سو رابروش ou bien s'éloigne؟ واش كيقتربوا تقربوا اولا كيتباعدوا؟ الوغ ils se rapprochent تتقارب. complète les phrases par les mots suivants. غادي نحاولوا نكملوا لي فراز اللي عندنا هنا باغ هاد لي مو اللي عندنا هنايا. فلوت يعني يطفو. كنعرفوا فلوت يعني يطفو يعني كيبقى الفوق. مثلا الا درنا الثلج مع الماء راه كيبقى الفوق، الا درنا الزيت مع الماء راه كيبقى الفوق. داكوغ هذا هو سكون ابل لو فلوتمون او الطفو. ترمومتر هو المحرار. ديمينو يعني ينقص او ينخفض. مانومتر هو جهاز المانومتر اللي كنعرفوه كاملين. انفيريور اصغر من، عندي هنا غو الرمز غو اللي كنعرفوه جميع. pour mesurer la pression d'un gaz on utilise un. دونك هنا كنهضروا على لا بريسيون. لاحظوا معايا انا من قبل هضرت لكم على لا بريسيون ولا بريسيون اتموسفيريك. لا بريسيون يعني كيكون عندي ضغط ديال الغاز محجوز. لا بريسيون دان غاز on utilise quoi? On utilise un
manomètre. On utilise un manomètre. Un corps sur l'eau si sa masse volumique est جسم فوق الماء إذا كانت كتلته الحجمية. ملي كنهضروا على جسم مع الماء وكنهضروا على الكتلة الحجمية هنا كنبغيو نهضروا على الطفو. دونك هنايا ان كور flotte sur l'eau. flotte sur l'eau si sa masse volumique. فوقاش جسم كيطفو فوق الماء؟ فوقاش جسم ملي كنحطو مع الماء كيطلع الفوق، بحال مثلا الزيت، بحال مثلا الخشب. ملي هاد الاجسام هذه كتطفو فوق الماء كنعرفوا انها اخف من الماء، ان الكتله الحجميه، ان لا ماس فوليميك ديالها اقل من لا ماس فوليميك دو لو. alors si sa masse volumique est inférieure اصغر. دونك هنا غنستعملوا لو مو inférieur يعني اصغر، inférieure à celle de l'eau، من الكتله الحجميه للماء. on symbolise la masse volumique par. دونك هنايا كاملين كنعرفوا شنو هو لو سامبول اولا الرمز ديال الكتله الحجميه اللي شفناه في القسم اللي هو غو. هذا هو رمز الكتله الحجميه. la température est mesurée par le درجه الحراره température كنقيسها بواحد الجهاز اللي هو كنعرفوه جميع اللي هو لو تhermomètre او المحرار. thermomètre la pression atmosphérique avec l'altitude يعني الضغط الجوي مع الارتفاع. شنو كيوقع للضغط الجوي مع الارتفاع؟ il diminue ينخفض. هنا diminue دونك استعملنا كلمات كاملة. نمشيو l'exercice 3. détermine l'état physique de chaque modèle particulaire. نحدد الحالة الفيزيائية لكل نموذج دقائقي. كما شفنا في الدرس ديالنا عندنا 3 ديال لي موديل اولا 3 ديال لي زيتا فيزيك، 3 الحالات الفيزيائيه اللي هي الحاله السائله الغازيه والصلبه، ليطا سوليد، ليطا ليكيد اي ليطا غازو. وهاد 3 ديال الحالات ممكن نمثلوهم دي موديل بارتيكولير بنماذج جزيئيه، نماذج دقائقيه اللي هي على الشكل التالي. عندما يكون نموذج دقائقي يمثل لنا دقائق بشكل متراص ومنتظم كنعرف ان عندي ليطا سوليد. ملي كيكون عندي نموذج دقائقي كيمثل لي دقائق بشكل متراص لكنها غير منتظمه، دونك هذا الي كومباكت اي اوردوني. هنا الي كومباكت اي ديزوردوني، دونك هذا سي ليطا ليكيد. Enfin, lorsqu'on a des particules qui sont dispersées, qui sont منتشرة غير متراصة غير منتظمة، كنعرفوا أن عندي ليطا غازو. L'exercice 2. On relie l'orifice de la seringue avec un appareil de mesure de la pression. يعني نربط فوهة المحقنة بجهاز قياس الضغط. جهاز قياس الضغط هضرنا عليه من قبل سي لو مانومètre. alors هنا détermine la valeur de la pression dans ce cas. دونك هنا عندي التجربة هي هذه. ها هو لو مانومتر، ها هو لا سورانغ، عندي الهواء الداخل. دونك جو سي با حنا اينما كاينين، المهم ليسونسيال هذا هي التجربه. طلبوا مني نحدد قيمه ديال الضغط يعني في هذه الحاله هذه. دونك كون فو فوايي هنا غادي نمشيو مباشره ليغوي دو مانومتر ونحاولوا نشوفوا شنو هي القيمه التي تشير اليها الابره. هنا عندي 4 وضروري اون شيرش لونيتي، نقلبوا على الوحده ديال القياس اللي كاينه في هذا المانومتر عفوا. alors هنا كنشوفوا عندي بار، دونك راه هاد القيمه اللي عندي هنا بالبار. alors شنو هي القيمه ديال لا بريسيون؟ دونك لا بريسيون بي كتساوي 4 بار. ما نساوش لي زونيتي دائما. دونك بي هي لو سامبول دو لا بريسيون، هذا الرمز، وبار سي لونيتي هي الوحده. دونك الفرق ما بين الرمز والوحده. نوتي لا فالور اون هكتو باسكال اي اون باسكال، يعني هاد القيمه هذه اللي عندي هنا هاد 4 بار غادي نحولوها لهكتو باسكال. كما عرفنا في الدرس ديالنا ملي كنبغيو نحولو من لو بار لهكتو باسكال، دونك 1 بار كيساوي لنا 1000 هكتو باسكال. داكوغ، كيساوي لنا 1000 هكتو باسكال. دونك هنا غتعطيني
4000 هكتو باسكال. 1 هكتو باسكال كيساوي لنا 100 باسكال، يعني ملي غنبغيو نحولو من هنا للباسكال غنضربو في 100. دونك هنا عندي 4000 ومن بعد عطيني 400,000 باسكال. on pousse l'exercice الثاني او السؤال الثاني on pousse le piston de la seringue. يعني من بعد ما درنا هاد التجربه شنو غنديرو من بعد؟ on pousse ندفع، on pousse يعني ندفع. دونك كنشدو هاد لو بيستون هذا وكندفعوه. الا دفعنا هاد لو بيستون هذا شنو كيوقع؟ لو فوليوم هاد الحجم ديال الهواء شنو كيبقى له؟ كيصغر بيان سور. يعني هاد لو بيستون هذا كيولي مدفوع كيتدفع كيرجع هكا. دونك هنايا لو فوليوم داغ هاد لو فوليوم الحجم اللي عندي هنا كيصغر. بيان سور الهواء اللي داخل كاين ضاغط. ملي كاين ضغط الهواء اللي داخل يعني كيتزاحموا لنا لي بارتيكول دو لير، الدقائق ديال الهواء كيتزاحموا لنا لداخل. وهذاك التزاحم بين الجزيئات ديال الهواء هو اللي كيخلق لينا واحد الضغط اللي هو كبير. كيرتفع عندي الضغط في الهواء. هادشي علاش هاد المانومتر ما كيبقاش يشير لي القيمه 4، راه غتزيد ترتفع القيمه ديال الضغط. دونك هادشي غير فقط باش تعرفوا شنو كيبقى. غنمشيو نشوفوا لي كيسيون. كومون فاري لا بريسيون دون سو طون. دونك ها هما هضروا لنا على لا بريسيون. شنو قلنا؟ هنا الهواء كاين ضاغط، الحجم كيصغر، لو فوليوم ديميني، ولكن لا بريسيون اوغمونط. علاش؟ حيت كيتزاحموا عندي لي بارتيكول وكيكبر الضغط. الو هنايا لا بريسيون augmente. دونك غنختار هنايا augmente. ديجا راه او ما دوني هاد جو ديال لي بروبوزيسيون اللي غنختار منهم وحده. دونك لا بريسيون augmente، الضغط يزداد. كومون فاري لو فوليوم، كيفاش كيتغير الحجم؟ اذا دفعنا المكبس الحجم كيصغر. دونك لو فوليوم ديمينو. دونك هنا راه عطيتكم لي دو تيرم باش تكتبوهم صحاح. détermine les composants du thermomètre. هنايا عندي لو كومبوزون دو thermomètre. عندي هذا هو لو thermomètre او المحرار. كما عرفنا في الدرس ديالنا لو thermomètre كيتكون اولا من هاد لو تيوب هذا. انتبهوا معايا، هاد لو تيوب اللي عندي لداخل اللي كيتسمى ان تيوب فان او انبوب دقيق. دونك رقم 3 سي ان تيوب فان. السائل اللي كيكون داخل هاد لو تيوب كيتسمى رقم 4 كيتسمى ان ليكيد تيرمومتريك، سائل محراري. ان ليكيد تيرمومتريك، سائل محراري. ثم عندي رقم 2. رقم 2 هو الجزء الاسفل ديال المحرار اللي كيتخزن فيه السائل المحراري. يعني ملي كي تنخفض درجه الحراره يتقلص هذا السائل المحراري وكيرجع ليخزن في الجزء الاسفل. لذلك الجزء الاسفل كيتسمى خزان، كيتسمى ان ريزيرفوار. ورقم 1 اخيرا هما هاد لي غرادياسيون اللي عندنا هنا، غرادياسيون او تدريجات. دونك هادو هما العناصر 4 للمحرار. نمشيو l'exercice 3. L'exercice 3, Sarah a trouvé au laboratoire de physique de solide. Sarah لقات جوج ديال الاجسام الصلبه سميتهم A و B de même volume. هاد جوج اجسام الصلبه عندهم نفس لو فوليوم VA و VB، بجوجهم كيساوي لنا 200 سنتيمتر كوب. pour les identifier باش نعرفوهم، باش نعرفو شنو هما هاد لي دو سوليد. Sarah a mesuré la masse. حسبت لينا او قاست لينا لا ماس à l'aide de la balance. bien sûr la masse كنقيسوها بلا بالانس بالميزان. Il a trouvé les résultats suivants. عفوا masse de A. la masse de A هي MA 1574 غرام. la masse de B هي MB كتساوي 1792 غرام. calculer la masse volumique de chaque solide. دونك هنايا مطلوب منا اننا نحسبوا لا ماس فوليوميك. اول حاجه كنديروها اللي كنأكد عليها دائما في الدرس شنو هي؟ انا ندير العلاقه وعاد ندير التطبيق العددي لابليكاسيون نيميريك وعاد نعطي النتيجه مع الوحده. دونك العلاقه، التطبيق العددي، النتيجه مع الوحده. دونك ما نساوش هاد لي زيتاب كاملين. العلاقه ديال لا ماس فوليوميك شنو هي؟ بيان سور كامل غتكونوا عاقلين عليها، واللي عقل عليها يكتبها ليا في الكومونتير. غو كتساوي ام سور في.
rho كتساوي m sur v. rho égale à m sur v. alors هنايا كنهضروا على a الجسم a. هادشي علاش غنكتبوا rho a كتساوي ma على va. ma لا ماس دو a هي 1574 غرام على va راه هي 200 سنتيمتر كوب. دونك 1574 على 200. دونك هنا غنستعملو الكالكولاتريس ونحسبو هاد لو كوسيون هذا غنلقاو 7.87 غرام بار سنتيمتر كوب. نمشيو لغوبي. غوبي حتى هي غادي نديرو لا ميم شوز. عندي لا ريلاسيون العلاقه، عندي لابليكاسيون نيميريك، وعندي النتيجه مع الوحده. دونك هنا كما كتشوف ها هي النتيجه، الوحده هي غرام بار سنتيمتر كوب. نمشيو هنايا لا ماس فوليميك دو بي هي رو بي ايغال ام سور في. رو ايغال ام سور في. بيان سور هنا كنهضروا على ام بي على في بي. ام بي هي 1792 غرام على 200 سنتيمتر كوب. شنو غتعطيني؟ اونفان غتعطيني 8.96 غرام على سنتيمتر كوب. السؤال الموالي identifier chaque solide en se basant sur le tableau suivant. يعني غادي نعتمدوا على هاد الجدول اللي عطيتكم انا هنا، هاد لي دوني اللي في الجدول، باش غادي نعرفوا بالجسم A والجسم B شكون هو A وشكون هو B. يعني بيان سور حنا غادي خصنا نستعملوا لي ريزولطا اللي حصلنا عليهم من قبل. الكتله الحجميه ديال A رو A هي هادي، و B هي هادي. غنمشي للجدول نقلب على هاد الكتل الحجميه. مثلا غو A هي 7.87. فين غنلقاها هنا؟ غنلقاها هنا 7.87. يعني هاد الجسم شكون غيكون هو لو فير، حيت لو فير هو الكتله الحجميه ديالو كتساوي 7.87. الوغ هنايا لو سوليد سي اي لو فير. هو الحديد. لو فير هو الحديد. لو سوليد بي، نمشيو لو سوليد بي. كون فوايي هنا غو بي كتساوي 8.96. ها هي اللي قلبنا عليها في لو طابلو غنلقاوها كاينه هنايا. لو كويفر هو اللي عنده هاد الكتله الحجميه. اذا لو سوليد بي شكون هو؟ لو سوليد بي سي لو كويفر. داكوغ. لو كويفر هو النحاس. بقات لينا وحده ما استعملناهاش هي هذه ديال لو زنك كيتسمى الزنك باللغه العربيه ايضا سي لو زنك. دونك هذه ما استعملناهاش في هذا الاكزرسيس. هذا هو لو كونترول اللي كان عندنا. نتمنى ان الشرح يكون واضح، ونتمنى ان اللي عنده شي خطا يحاول انه يستفد منه، وانكم ما تعاودوش تكرروه من بعد. دونك هذا هو لو كونترول نيميرو 2 du premier semestre du première année cycle ou bien le cycle international collégial. Et j'espère que l'explication est claire. نتمنى التوفيق للجميع et bon courage à tout le monde.